يسعدني أن أساهم هذا الصباح بورقة حول مشروع القانون التنظيمي الذي قدمه السيد وزير الاقتصاد والمالية أمام أعضاء لجنة المالية من أجل دراسته والتصويت عليه استجابة من الحكومة للنداءات التي عبرت بقلق عن التأخير الحاصل في الملائمة الضرورية بين مسطرة إعداد الميزانية العامة ومقتضيات الدستور الجديد. ولا يفوتني أن أشير إلى أن هذا الإصلاح الاستراتيجي الهام يعتبر نقطة التقاء بين الرغبة الملكية السامية في عقلنة التدبير المالي العمومي وحرص ممثلي الأمة على المساهمة الفعلية والفعالة في النهوض بالاقتصاد الوطني عبر تحسين الأدوات المالية العمومية. فأصبح بديهيا أن تتصدى الحكومة بإعادة النظر في القانون التنظيمي للمالية لكونه أداة ضرورية لتحقيق أهداف استراتيجية مسطرة. وهذه الأهداف نلخصها فيما يلي: أولا، ملائمة المقتضيات الدستورية الجديدة مع متطلبات المالية العامة على ضوء تطلعات الجهوية المتقدمة والرغبة في تقوية اللا تركيز الإداري وتكريس التآزر والتكامل بين مختلف المبادرات التي تقوم بها السلطات العمومية على المستوى الترابي، لا سيما تلك التي حظيت بدعم ملكي وإجماع وطني. ثانيا، تقوية الدور المنوط بالقانون المالي كأداة رئيسية لتفعيل السياسات العمومية الشمولية والقطاعية على حد سواء من أجل الحصول على تنمية اقتصادية واجتماعية مستدامة تهدف إلى توزيع نتائج هذا النمو بشكل عادل بين مختلف شرائح المجتمع دون أن تغفل إشكالية التوازن المالي للبلاد. ثالثا، تعزيز نجاعة السياسة العمومية وفعاليتها وتناسقها، وكذا تحسين نوعيات الخدمات العامة المقدمة للمواطنين مع ضبط النفقات المتعلقة بها. ولا يتأتى هذا إلا بمساءلة المشرفين على تنفيذ هذه الأهداف وتبريرهم لإنفاق الموارد المالية المخصصة لها. أخيرا، تحسين التوازن المالية العامة وتعميق شفافيتها بفضل تبسيط الوثائق الميزانية لتسهيل الاطلاع عليها ولتفعيل الدور الرقابي للبرلمان على المالية العامة بتمكين السلطة التشريعية من التقييم القبلي والبعدي للسياسات العامة والرفع من قيمة النقاش المتعلق بالميزانية. ونظرا للوقت القصير مع الأسف الذي حدد لي من أجل إبداء وجهة نظري حول هذا المشروع، فإنني سأكتفي بإثارة بعض النقاط الواردة في كلمة السيد وزير الاقتصاد والمالية التي عبر عنها في شكل محاور ثلاثة، ونعتبرها في فريق الأصالة والمعاصرة ذات أهمية أساسية يجب الوقوف عندها. فيما يتعلق بالمحور الأول، هو ما عبر عنه السيد وزير المالية بنجاعة أداء التدبير العمومي، ويقترح كوسيلة من أجل الوصول إلى هذه النتيجة قانونا تنظيميا يعتمد كنمط الميزانية برنامجا يمتد على مدى 3 سنوات متواصلة قابلة للتحيين السنوي على ضوء الظرفية الاقتصادية والمالية للبلاد. والهدف من هذه البرمجة الملائمة بين المخططات القطاعية المصدرة، ويسمح هذا التوجه حسب مقتضيات المشروع بنتائج إيجابية متعددة، منها تبني مبدأ ربط مقتضيات المشروع بنتائج الإيجابية تبني مبدأ ربط الأهداف بالنتائج في تدبير المالية العامة
من أجل الانتقال من مقاربة تدبير النفقات المرتكزة على الوسائل إلى ميزانية مرتكزة على النتائج. كذلك تحديد المسؤوليات الوظيفية في تدبير المال العام، والسماح في المقابل بإدخال ليونة أكبر على المساطر المتبعة لتحقيق الأهداف. والغرض من هذا بطبيعة الحال تمكين الآمرين بالصرف من مرونة أكبر تساعدهم على تحقيق البرامج الموكولة إليهم، باللجوء عند الضرورة إلى تحويل بعض الاعتمادات إذا كان الغرض منها ترشيد النفقات العمومية. ولقد أخبرنا بقرار الحكومة إخضاع كل الوزارات مرة كل 3 سنوات لافتحاص يعمل على تقييم الأداء، ويتعلق الأمر بتقييم المراقبة الداخلية وتحليل البرامج وكذا تحليل المؤشرات وتتبع النتائج، وأن التقرير المتعلق بهذا الافتحاص سيقدم للبرلمان رفقة مشروع قانون تصفية. لكننا نلاحظ أن هناك عدم توافق فيما يتعلق بين المدد، حيث أن قانون تصفية سنوي والافتحاص المرتقب ينجز مرة كل 3 سنوات. كما أن المجلس الأعلى للحسابات سيقوم حسب الفصل 31 من مشروع القانون التنظيمي بالتصديق على مطابقة الحسابات الدولية للقانون وصدقيتها، وهذا أمر ذو أهمية كبيرة، إلا أن الفصل 70 يفرغ الفصل 31 من محتواه فيما يخص تدبير الحكومة الحالية، لأن هذا الافتحاص لن يطبق قبل يناير 2017، أي بعد انتهاء الفترة التشريعية الحالية. أما البرمجة الميزانية ل3 سنوات فلن تفعل قبل يناير 2018. فما هو الداعي إلى هذا التأجيل؟ هل هو عدم ملائمة المساطر المعمول بها حاليا مع متطلبات مشروع قانون، أم أن الهياكل والأطر اللازمة للقيام بالافتحاص غير جاهزة، أم أن هناك إكراهات أخرى لم يفصح عنها السيد الوزير وستبديها لنا الأيام في المستقبل؟ أما فيما يتعلق بالمحور التالي فرب قائلين يقول أن شفافية المالية العامة لم تكن من أولويات المعتمدة في تدبير برامج الحكومية التي يفترض فيها دائما جودة الخدمات المرفق العمومي المقدمة للمواطنين، فأصبح بمقتضى القانون الجديد من لازم تحكم في تكلفة هذه الخدمات وتقوية مسؤولية المشرفين على تدبيرها. وتعهد السيد الوزير باعتماد فرضيات صحيحة وتوقعات جيدة كدليل على صدق مشروع قانون المالي، لكننا نظن أن هذا الالتزام يحتاج قدرا أكبر من الدقة. قد يجيبنا السيد الوزير بأنه تقرر فعلا اعتماد 3 أنظمة محاسبتية مختلفة قصد مراقبة التكلفة المالية، من ضمنها المحاسبة التحليلية، وأن سقف ترحيل اعتمادات الاستثمار من سنة أخرى يتعدى 30% إلى آخره. في اعتقادنا هذا غير كاف، فإنه ليس بالمعقول قبول ترحيل ثلث ميزانية الاستثمار من سنة لأخرى، فهذا دليل قاطع إما على تقاعس من هو مسؤول على تدبير المال العام، وهذا لا نظنه صحيح، إنما الأمر مرتبط بغياب سياسة اقتصادية قوامها ربط النتائج بالأهداف. وربما الأفضع من هذا وذاك برمجة الحكومة لاستثمارات تعلم هي مسبقا أنها لن تنجز، وإنما تمت برمجتها لأغراض سياسية. المحور الثالث الأخير هو دور البرلمان في مناقشات الميزانية. يظهر لنا أن أهم ما جاء به مشروع القانون التنظيمي في هذا المضمار هو تأكيده على وضع مجموعة وثائق على إشارة النواب، لكن هذه الوثائق تبقى محدودة الجدوى، لأن المصالح الحكومية هي التي أنجزتها، وليس مؤسسات الإحصاء المحايدة أو المؤسسات المالية التي لا تخضع للرقابة المباشرة للحكومة، ولنا أمثلة عديدة في الماضي على هذا. وأختم هذه الكلمة وأقول لقد وضعت فعلا الحكومة مشروع النص التنظيمي بين أيدينا مجرد من كل وثيقة توضيحية تتعلق بظروف التنزيل، في حين
أن أطر وزارة المالية عموما والمسؤولين عن مديرية الميزانية على وجه الخصوص قضوا ما لا يقل عن 10 سنين في البحث مستعينين بخبراء دوليين ذوي كفاءات عالية من أجل إعانتهم على تقديم هذا الإصلاح. وقررت الحكومة أن تنطلق تجربة الإصلاح من 4 وزارات: الفلاحة والتعليم والمالية والمندوبية السامية